وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. دعوة من الله إلى عبده ليتوكل عليه ويلجأ إليه ويستعين به ويفوضه في كل أمر به إيمانا واحتسابا ويقينا بفضله وعونه. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. والوكيل من أسماء الله الحسنى، هو خالق كل شيء ورب كل شيء، القادر على كل شيء. مدبر شؤون خلقه، الكافي والشافي والمعافي. وتوكل على الحي الذي لا يموت، وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. خلق الله الإنسان ولم يتركه وحيدا، هو الأقرب إليه والأعلم بحاله، لا نافع ولا ضار له إلا هو. بيده الأمر كله، دقه وجله، وأوله وآخره. لذا على الله فليتوكل المؤمنون. يثق المؤمن فيه وفي رحمته وفضله ومغفرته ورأفته وفرجه. يأوي إلى ركنه الشديد في السراء والضراء راضيا مطمئن النفس. وتوكل على العزيز الرحيم. والتوكل نقيض التواكل، مقرون بالسعي والجد. فمن أراد الرزق أو النجاح بذل الجهد متوكلا على الله، ولم يقنط ولم يقعد ولم يتكاسل. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصا وتروح بطانا. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك إيمانا ويقينا واحتسابا.